بسم الله. انتم اخوتي، هادشي ديال la molière هذا من الاختصاص ديالي، اللهم بارك. خدمت تقريبا بزاف ديال البريكولات بحال هاد البريكولات هادو، والمشاكل كتكون ناتجة على واحد الصهد كيتكون، كتكون شي حاجة زاطمه على الحيط، شي fauteuil ولا شي ناموسيه، وكدير هاد المشكل هذا. نصيحة من عندي، ديما الحيط خليه بينو المسافة، بينو وبين شي fauteuil ولا شي ناموسيه، ما تلاقيش معاه. هذه نصيحة من عندي انا. وديما الشراجم تخليهم محلولين، تهوية، الضوء في الدار يكون فيها. الا كنتي مثلا ما كاينش، على الاقل تخلي واحد البوله شاعله ولا جوج، كتبغيش الدار الظلمة حيت كتكون ديك الغموليه. المهم هذه هي المعرفة ديالتنا ديال الحرفة، واحد 15 سنة اللهم بارك، كنعدو لكم هادشي. كنتمنى الناس يستافدوا. راه خفيف ظريف، واحد دقيقة ولا دقيقة ونص، ما غاديش تاخذ لك بزاف ديال الوقت باش تستافد. وقبل ما تكون عندك هاد المشكل هذا، الا بدات تكون الحيط برد، كيصعب باش يولي سخون الحيط وباش يولي المكانة ديالته، كيولي صعيب شوية. اللهم بارك واللهم يسر، الله يعاون الجميع.